السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ صحتكم مزيانه؟ كنتمنى تكونوا دائما في احسن الاحوال. نتوما كتشاهدوا هذا الفيديو، مرحبا والف مرحبا مرة اخرى معايا. فيديو اللي كله تماره وشقه، ولكن كنديروه بواحد النشاط والحيوية، حنايا فرحانين. ضروري هذه هي الحياة، هكا ضروري الروتين ديالنا، وهذه هي العيشة ديالنا وحياتنا. ضروري من نقا، ضروري نقيو ونطيبو وناكلو، وهكا كيدوز النهار ديالنا. المهم البنات، هنايا بغيت نشارك معكم واحد الوصفة باش غادي نحك الاواني ديالي. كما كتعرفوا داز رمضان وداز الطياب بزاف، والفول الوقيته ديال الفول كنا كنفوروا الفول وهذا، وكتعرفوا كما كتعرفوا كاملين بان الفول كيكحل الاواني هكا. وهنا قررت في هذا النهار باش ندوز ندير هاد الخلطة هذه باش نحك الاواني ديالي. كما لاحظتوا درت فيها الصابون البلدي، 2 دراهم تقريبا الصابون البلدي، 2 معالق ديال الخميره الخبز باش كنعجنوا الخبز، عصير حامضه كاملة. صافي البنات، هادشي اللي كاين. صافي هنا كنخلط مزيان بيديا داك العصير مع الصابون البلدي مع الخميره. غادي نضيف واحد نص كاس ديال الماء هكاك، ونخلط مزيان بيديا. وغادي ندير هاد الكاسرونه هكا، ولا كتكون عندكم شي حاجة هكا قديمة اللي ما كتحتاجوهاش كتسخروش، كتخليوها غير بحال هاد الخلطات هكا، شي حاجة كنبغيو نخلطو شي حاجة اللي قديمة. المهم البنات، هاد الكاسرونه عندي قديمة، راني درتها هنايا فوق البوطه باش يذوب لنا داك الصابون البلدي والخميره تذوب حتى هي. المهم هنايا البنات طلعت للسطح كيف ما كنوريكم، دهنت كاع الاواني اللي عندي ديال الكوزينة، الطاوات، الكاسرونات، البراد، كوكوتات، المهم كاع باش كنخدم في الكوزينة كله طلعته ودهنته بديك الخلطة. صافي البنات، حكيت كاع الاواني ديالي، خليتهم واحد شوية، واحد 10 دقائق هكا. صافي بديت كنحك كما كتلاحظوا، راني حكيتهم وشللتهم. كيرد ديك الخلطة كترد الاواني فنين جدادين ونقيين. صافي البنات، هنايا خليتهم هكاك في الشمس، وهبطت نكمل التخمال ديالي هكا في الكوزينة. ما بغيتش نهبط الماعن ديالي والكوزينه، خصني ضروري نقي ال potager ونقي البلاصة فين غادي نرد دوك الماعن باش كيكون كلشي عندي نقي. البنات هنايا كيف ما كتلاحظوا عندي هاد الشبكة هذه اللي كنقطر فيها الاواني، شوفوا كي ولات مع التقطار ديال الاواني، داك ال calcaire كيرد الشباكي هكا، ولا اي حاجة كتقطر فيها كترجع بيضة بال calcaire. صافي البنات، كيف ما كتلاحظوا هاد الشبكة عندي ديال الاواني كبيرة، كتهز لي الصراحة، كتهز لي الماعن شحال ما كانوا، شحال ما غسلت ديال الماعن كترفدهم. وغزاله هاد الشبكة هادي البنات، كنصحكم بها الا صبتوها كتباع وكنتو باغيين تشريو هكا شي شبكة ديال الاواني، شريو هاد الموديل هذا، هاد الشكل اللي غزال. شوفوا البنات كيف كي عنده البلاصة ديال فين كتقطر هكا الطباصل، خاصة بالطباصل، عنده البلاصة اللي خاصة بالزلايف، وعنده البلاصة خاصة بالكيسان. المهم تقنوها البنات في الخدمة، تقنوها. عندها البلاصة ديال المعالق والمواس، عندها البلاصة فين كتحطي البرودويات ديالك. كيف ما كتلاحظوا هذوك اللعيبات فاش كتعلق هكا، المهم غزاله البنات هاد الشبكة فنه، وكديرها هكا فوق الحوض هكا ديال اللي كتغسلي به الماء، ولا كديرها في الجنب، ولا كيف ما المهم كما عجبك. عندها واحد اللعيبات كيلصقوا في الرخامه هكا، كيلصقوا ما كتبقاش كتحرك، كتمشي وتجي. غزاله هاد الشبكة البنات، كنصحكم بها، راها فنه وما كتصدي ما حتى حاجة، وغزاله وكترفد وكبيره. المهم فيها الحجم الكبير كيف ما خديت انا، ولا اللي المهم اللي بغى الصغيرة راها كتباع حتى الصغيرة ديالها. غزاله غزاله البنات، شحال شريت من شبكة. قال له من نهار بديت هكا عشت بوحديتي كنشري الشباكي هكا ديال الماعن، شريت inox، شريت. البلاستيك، شريت ما خليت ما شريت. اول وحده كنطيح فيها زوينة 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 وغزاله وكتهز ليا كيجيو الماعن فيها مستفين وكل حاجة هكا فين كتحط. صافي البنات، هنا يعني كندهنت بهذاك produit كيف ما كتلاحظوا، دهنت به كاع الشباكي ديال هاد الشبكة اللي كنقطر فيها الاواني. غادي ندهنهم كاملين باش يتحيد ليا داك ال calcaire ديال الماء. ضروري من طبيعة الحال البنات، البلايص اللي عندهم الماء فيه ال calcaire راه ضروري كيكون هكا مرة مرة كنغسلو الشبيكه ديالنا. واخا هاد الشكل هذا راه ماشي بحال شحال من وحده كيشدو هكا الخنسه كيخليو، هادي راها نقية نقية، كلشي كينشف كلشي كيقطر، وتقدري هكا تغسلي حتى ال dessert وكتستفيه في هاد الشبكة هكا. ها نتوما هاد الشبكة اللي كنغسل دابا، كتبقاي هكذا كتكوني كتغسلي ال dessert كتديروا فيها كيقطر، عاد كتحطو هكا في الطبسيل ديال التقديم. صافي البنات، انا دهنت كلشي وهاني عاد رجعت كنحكهم هكا، كنحك بداك ال produit. داك ال produit معروف راه كيتباع في بيم. صافي البنات، رجعت كنحك مزيان هكا وصافي كنشلل. هنايا راني دهنت كاع كلشي، دهنت حتى كيف ما كتلاحظوا راني داهنه هنايا حتى ال faïence ديال الكوزينة، ديك الرخامه حتى هي حكيتها، داك الحوض هكا فاش كنغسل الماعن ديال inox كيف ما كتلاحظوا حتى هو حكيتو. كلشي كيولي كيشعل بداك ال produit، كدوز على كلشي، كلشي كيولي نقي. وهكا ال faïence هكا الا كان فيه شي، كتعرفوا البخار وداكشي اللي دام الطياب، ضروري حتى هو كنغسلوه. ديروا الشغل البنات، غير كملوا غنبقيو كلشي في مرة باش الصراحة النفسية ديالنا كترتاح. كنعرفوا عندنا كوزينه هكا نقية، ما كاينش ليدام، ما كاين غبرة، ما كاين حتى حاجة، كلشي كنحكوه كلشي كنقيوه. وهنايا كنعطيو الحماس لبعضياتنا بطبيعة الحال، حتى كتحمسو حدا. حتى انا كتوقع ليا كنشوف شي بنت هكذا كتخمل كتنقي كتهذا، كتعطيني الحماس باش كنوض حتى انا، كيجيني داك الحماس كنوض كندير حتى انا الشغل. كما كتلاحظوا هنا راني كنشلل ال faïence، هذاك تقولوا البريزات كيف ما شفتوا، دوك فين كيتركبوا ال prises راني كنغسلهم. هنايا راني قاطعه الضو بطبيعة الحال، راه ضروري كنقطع الضو عاد كنغسل على خاطري باش ما يلعبش ليا الضو هنايا. والله الا البنات واخا قاطعه الضو كنخاف نقطع الضو باش كنغسل دوك الطفايات على خاطري، لان حتى هما راه كيشدو حقهم ديال الوسخ، ضروري نغسلوهم، نقطعو الضو ونغسلوهم ونشفوهم ونخليو شوية حتى تنشف مزيان عاد كنردو الضو ديالنا. تخميله كتبرد القلب، الا ما كانتش هكا نيت التخميله على حقها وطريقها راه شي ما درناه. صافي هنا غادي ندوز نشلل دوك الشباكيك. هانتوما البنات غادي نشلل كاع الشباكي اللي عندي، الشبكة ديال فاش كنقطر الاواني كنفسخها كما كتلاحظوا راه كلها مفسوخه، كنغسلها كاملة كتولي بحال اللي عاد شريتها، بحال اللي جديدة. صافي الكبيدات، هنا راني ساليت الشغل ديالي، نشفت كلشي صافي. زدت نوجد واحد الاكلة بسيطة سهلة وبنينه ودغيا كتوجد في وقت قياسي هكذا. العشاء ديالنا ما كتحتاجش الوقت بزاف، في اخر دقيقة قالوا كنوجدوها في اخر لحظة، وكتصلح حتى هكا كتصلح هكا حتى الطلبة، البنات كيكونوا خدامات. المهم دغيا كتوجد سريعة. كيف ما كتلاحظوا شديت واحد جوج بطاطات غسلتهم قشرتهم قطعتهم على داك الشكل كيف ما كتلاحظوا مربعات صغار، درت شوية د الملحة في الماء ورديت في الكاسرونه بطبيعة الحال ورديتهم يتسلقوا. هنايا في هاد الطبسيل كيف ما كتلاحظوا حكيت واحد المطيشه كبيرة اولا جوج صغيورين ولا حبه د مطيشه متوسطه ولا كبيرة شوية. صافي حكيت فيها واحد جوج دريسين ديال الثومه، وغادي كنضيف هنايا التوابل، كلشي شوية شوية ديال الخرقوم، شوية ديال التحميره، شوية ديال السكينجبير، رويس المعلقة ديال الابزار. وشوية ديال الملحة ما كتلاحظوا. صافي البنات، هذه هي العطريه ديالنا اللي كنديروا في هاد la sauce ديال مطيشه. غادي ندوزو لواحد ال morceau، قداش ما كان عندكم morceau ديال الصدر ديال الدجاج اولا ديال la dinde، morceau غير صغير هكا، ما كنحتاجوش بزاف، كنقطعوه حتى هو على شكل كيف ما قطعنا البطاطا، على شكل morceau ات هكا مربعات صغار. صافي هانتوما البنات، الصورة كتبين لكم كيفاش قطعت داك الصدر ديال الدجاج. هنايا راه طابت لي البطاطا، تسلقات، ما نخليوهاش طيب بزاف. هانتوما البنات كنخليوها شاده في راسها. هنايا في مقلة، كنشدو مقلة كنديروها هكا على البوطه، كنضيفو عليها شوية ديال الزيت المائدة اولا زيت الزيتون اللي كان متوفر عندكم. فوق ديك الزيت كنهبط داك شوية ديال الصدر ديال الدجاج اللي عندي، ونشحر واحد شوية البنات، نشحرو هكا بوحديتو. هاد الاكلة كتجي بنينه، انا راسي عندي مفضلة، غير ما كتحرف لي هكا في العشاء كندير هاد الاكلة هادي، سهلة سريعة في نفس الوقت كتجي بنينه. صافي فوق داك الصدر ديال الدجاج كنهبطو ديك المطيشه اللي حكينا مع التوابل ديالها كما كتلاحظوا، نخليوها واحد شوية تشحر. صافي البنات، خليناها شوية تشحرات كما كتلاحظوا. وفي هذه المرحلة هذه غادي نضيف واحد شوية ديال القزبر ومعدنوس، غير واحد نص معلقه هكا صغيرة من قزبر ومعدنوس، ونخلطهم بطبيعة الحال عاود الكل. الكبيدات. وفي هذه المرحلة هذه عاود مع راه كتغلي لنا ديك la sauce مع داك morceau ديال الدجاج. هنا غادي نضيفو البطاطا اللي سلقناها، هي اللي سلقناها وستيناها، غادي نضيفوها في هاد la sauce باش تشرب لنا، باش تشرب ديك البطاطا اللي سلقنا كتشرب عاود la sauce ودوك التوابل عاود على عافية مهيله بطبيعة الحال. كنسدو عليها عاود شوية، عاود كنحلو كيف ما كتلاحظوا. عاود حليت كنخلط بهذا الشكل هكا. اسهل اكله واسرع اكله والذ اكله الذ اكله سريعة، صلاح للطلبة هذه الصراحة، راها صالحه للوليدات اللي كيكونوا هكا بعادين على والديهم، كيكونوا بوحديتهم كيطيبوها، كيجيو من قرايتهم ولا من خدمتهم كيخصهم شي حاجة اللي سريعة يوجدوها. وهنايا حفرت 3 ديال الحفيرات كما لاحظتوا، حتى بقات ديك لاصوص هكاك ناشفة. حفرت 3 ديال الحفيرات كما لاحظتوا في الفيديو، وطرطقت 3 ديال البيضات. وهنايا كنكون حكه هكا الفروماج، اما الفروماج الاحمر ولا الفروماج موتزاريلا اللي كان متوفر عندكم، كنكبو هكا. هانتوما الشكل ديال الفروماج اللي انا كندير، صراحة زوين هذا الفروماج هذا. صافي كنحاول نقاد هكا من الجوانب ديال المقله، ومن الاحسن ديروها في شي مقلة هكا اللي تكون ما كتلصقش. هنايا البنات غادي نقلل العافية، غادي نقص العافية مزيان باش كطيب غير على المهل، باش ما تحرقناش ويبقى البيض ما طايبش. ها نتوما البنات كما كتلاحظوا خليتها قياس واحد 10 دقائق على عافية مهيله، ولات على هذا الشكل هكا كيذوب لنا الفرماج وكيطيب البيض. صافي كتجي هاد الاكلة سريعة سهلة مهله، فنه فنه فنه، غير جربوها انا متاكدة غادي تعجبكم. وبالاخص كيف ما قلت هكذا للناس اللي كيكونوا كيخدموا، اولا الوليدات اللي كيكونوا بعدين على والديهم كيقراو في مدينة اخرى ولا كيخدموا في مدينة اخرى، تجيهم هاد الاكلة هذه ساهله وتعجبهم، راه يوجدوها حتى الغدا. بالنسبة اللي حالو قليل جوج الناس هكا اولا واحد بوحديتو ولا راه يوجدها. ها نتوما فنه فنه غزاله. انا براسي هكا غير كان ما كيكونش عندي العشاء كتجيني هي السهلة، كنوض كنوجدها وياكل الانسان هكا. شوفوا الشكل ديالها كيف جات فنه، المذاق راه ما نقول لكمش البنات، راه كتجي بنينه هاد الاكلة سريعة وبنينه غزاله غزاله. صافي البنات، الشكل ديالها بغيت نوريكم الشكل ديالها كيف كيجي. هانتوما تجي فنه وبنينه، واحد اللذة فيها. هكذا كيتناولها الانسان بالخبز اولا بالفرشيطه. المهم كيبقى لكم الاختيار باش ما بغيتو تاكلوها مع بريد داتاي، وها كتجي رائعة بزاف. شكرا لكم على المشاهده، والى فيديو مقبل ان شاء الله. السلام عليكم.